الرحمن الرحيم يا قادر يا واحد إنك أنت الغفور الرحيم يا خالق يا بارئ إنك أنت الغفور الرحيم يا علي يا عظيم إنك أنت الغفور الرحيم يا رفيع يا منيع إنك أنت الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين يا بعيد يا قريب إنك أنت الغفور الرحيم يا مبيد يا ودود إنك أنت الغفور الرحيم يا طهور يا شكور إنك أنت الغفور الرحيم يا مجير يا منير إنك أنت الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين يا رحيم يا كريم إنك أنت الغفور الرحيم يا طالب يا غالب إنك أنت الغفور الرحيم يا مهلك يا منتقم إنك أنت الغفور الرحيم يا عليم يا حليم إنك أنت الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا قادر يا واحد إنك أنت الغفور الرحيم يا خالق يا بارئ إنك أنت الغفور الرحيم يا علي يا عظيم إنك أنت الغفور الرحيم يا رفيع يا منيع إنك أنت الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين يا بعيد يا قريب إنك أنت الغفور الرحيم يا مبيد يا ودود إنك أنت الغفور الرحيم يا طهور يا شكور إنك أنت الغفور الرحيم يا مجير يا منير إنك أنت الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين يا رحيم يا كريم إنك أنت الغفور الرحيم يا طالب يا غالب إنك أنت الغفور الرحيم يا مهلك يا منتقم إنك أنت الغفور الرحيم يا عليم يا حليم إنك أنت الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد